اذا السلام عليكم الاخوان، الله يحفظك، الله يبارك، الله يحفظك. ها دابا كنشارجيو، جاي واحد الكاميون ان شاء الله. حاج الله يجازيك بخير. مازال انا غدا ان شاء الله غنتصل بك. الله يطول عمرك. هنا ان شاء الله، هنا ان شاء الله. الله يحفظك. اخوان كما كتشوفوا، الاخوان حاولوا تحيدوا من الطريق، الله يرحم الوالدين. زيدها واحد شوية اللور باش صافي صافي، قف قف محمد قف. شوف حاولوا تحيدوا من الطريق، الله يحفظك. هذاك الشيء ها هو. حاولوا تحيدوا من الطريق وخليو الطريق تدوز. اذا الاخوان كما كتشوفوا دابا راه كلشي مشارج. واحد السيد تا هو الاخوان، هذا السيد تا هو بلاتي نوريكم. واحد السيد مسكين تا هو جا. اش قال لك اخويا؟ صافي قال لك غيمشي. ال voyage الاول هو اللي هو الاول. الله صافي يجازيك. صافي، الله يحفظك. صافي كاينه هو هذه. حل باش يشوفوا الناس، الله يحفظك، حل باش يشوفوا الناس. سير سير، دوز دوز. هذا السيد جاب هاد السلعة الحمد لله، وقال لك غيمشي معنا ان شاء الله. ماشي حتى مغاربة، كلشي فرنسي كلشي. الله يحفظك، merci beaucoup، merci beaucoup، جزاك الله خيرا، merci beaucoup. تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء عمرنا حتى الله، داك الشيء اللي جابوا الناس. ما شاء الله. وغيمشي بطوموبيلته، ها طوموبيل اخرى. الاخوان اخوان اخوان، ها يعني عمرها كامل، يعني جوج طوموبيلات. هذا جايب السيارات ديالو، قلت له راه تقدر تلقى الطريق صعيبة. نعم هذه الله يحفظك، حطوا هنا. جا قال لك غيمشي معنا. merci beaucoup، merci beaucoup من الخير، الله يحفظك، شكرا جزيلا، الله يحفظكم الشباب، الله يرحم لكم الوالدين ديال الرجولة. هادو الاخوان اثروا فيا ايضا، من بين المشاهد اللي اثروا فيا في هذه القافلة الخير المستعجل. جا قال لك غيمشي معنا ان شاء الله. الله يحفظك، الله يطول عمرك، شكرا جزيلا اخويا العزيز، الله يحفظك. اذا الاخوان دابا اللي كاين هو واحد مول الكاميو جا قال لي اخويا امين غنحط الكاميو ديالي. يعني كنقول لكم الاخوان اللي مستعدين مازال انهم، الله يحفظك، اجرك الله. يا رب امين، يا رب امين، يا رب امين، يا رب امين. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يطول عمرك، الله يطول عمرك، الله يحفظكم الشباب، الله يحفظكم، الله يحفظكم الشباب. دابا شوف وصينا واحد مول ال pâtisserie تنعرفوه، قال لك ما غيوجدوا لنا غدا حتى 4 العشية. غدا مع الوحدة. غنكونوا دابا هنا غنديروا غدا ان شاء الله مع الوحدة، غتجيو لهنا غتلقاو واحد جوج كاميوات غيتسناوكم مع الوحدة ان شاء الله. صافي، وراه غنحط الرقم التليفون. نعم واخا انت غتشارجي معاك باش نمشيو. الله يكرمك. فين هو فين الطوموبيل؟ السلام عليكم. الله يحفظك، باش نساعدوك، الله يحفظك. الخبز راه درنا مراكش كله. الله يحفظك. شي حاجة حليب، تمر، اللي كان، أتاي، بواطه السردين، اتاي، السكر، حتى الدقيق قادرين يعجنوا العيالات. عمي الله يحفظك اودي العمي، الله يطول عمرك. باش تقول الناس مع الوحدة انا كنقولها في ال live. يجيو مع 10 ولا مع شي يجيو. دابا انا يلا غندوي مع واحد من الشباب، نقدر نقول لك كاع يوقف هنا مع كاين واحد السيد. انت هو مول الكاميو اخويا؟ لا عرفت فين هو مول الكاميو؟ شي واحد يديروا باش واحد غيكون هنا مع 10. غتكون انت هنا، يعني هو السيد غيتطوع وغيكونوا جوج كاميوات ان شاء الله، وغنحط واحد السيد حتى هو من طرفنا هنا، فهمتي؟ المهم هذا مع 10 غيكون هنا. الله يجازيكم بخير. صافي الاخوان، هذا درت هذا ال live مباشر لان بزاف الناس بغاو يديروا هذا الخير هذا. الله يحفظكم، الله يحفظكم. يعني الطريقة اللي غنديرها الاخوان، درت مع الناس، الله يحفظك، الله يجازيك بخير. درت مع الناس اللي باقيين يديروا الخير. غدا ان شاء الله مع 10 امام قصر الشريفيه. هاي شفتوها الاخوان، امام قصر الشريفيه، ال rond-point ديال الشريفيه مراكش. غدا ان شاء الله راه غيكون واحد مكلف من عندنا وغيحط جوج كاميوات ان شاء الله. الله يجازيكم بخير. اللي كان الله يجازيكم بخير، اللي كان الله يحفظكم. انا هما الاخوان، ها انتم الله يجازيكم بخير، ها هما الناس خدامين. ها حط الخبز هنا، هما الدراري كيشارجوا. نعم سير راه. نعم départ، قولي دابا، قول له تقريبا واحد الساعة، واحد نص ساعة غنديمار، غنشارجيو هذا الخير هذا ونديمار. السلعة وسميتو هذه مازوت. الله يحفظك، الله يكرمك، الله يكرمك، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يجازيك بخير. عليكم السلام خويا. كتشدوا الفلوس؟ ها؟ فلوس. لا فلوس ما كنشدوهش. باقي غدا ولا غدا جي ان شاء الله مع 10 غتلقى واحد هنايا ويجيب لي مواد ديال التغذية، دقيق اولا اللي كان. اذا الاخوان الله يجازيكم بخير. Transport. فين هما صحاب ال transport دابا؟ اللي شحال من transport دابا عمرنا؟ تقريبا باش نشرحوا للناس شحال من دابا transport عمر عمرنا؟ تقريبا شي 6 ولا 7. ها؟ سبعة الطوموبيلات عامرين، سبعة الطوموبيلات عامرين دابا. وباقي الاخوان كاين واحد في واحد مول الكاميون اللي دوا دابا. لا ماشي انا مول الكاميون. الله يحفظك. هذوك الناس شارجه، قال لك دابا غير شارجه ويلبسوا شي سبرديله 30 دقيقة غتلقاهم هنا. صافي ماشي مشكل، صافي صافي صافي. باش نمشيو en groupe. لا غنمشيو en groupe كاملين دابا. بلاتي ندوي مع الشباب اللي بلا والاخوان اللي مشارجين فينا والدراري اللي مشارجين، الله يحفظكم. الدراري اللي مشارجين فينا هما الدراري ديالنا اللي مشارجين الكونغو فينا، راه الكونغو الاولى راه. هانتوما تشوفوا الاخوان دابا داكشي اللي تشارجا. فين هو الاخ ديالنا؟ ما كاينش هنا. هذه مشارجيه. السلام عليكم خويا، بخير، صحيحه، كلشي مزيان، الله يحفظك الله يحفظك. اذا الاخوان المهم الهدف من هذا البث المباشر راه مازال غنزيد لكم اخر بث اليوم، هو ملي غتبغي تنطلق القافلة غتعرفوا شحال من سيارة غتشارج. الهدف هو كنقول للناس اللي مازال ناوية انها تعطي، لان قال لك غدا غيوصاو مخبزات باش يوجدوا الخبز ويوجدوا الفرماج ويوجدوا. كنقول لكم انطلاقا ان شاء الله من 10 الصباح غتلقاو واحد السيد امام قصر الشريفيه اللي غنحط نمرته في البث المباشر الاخير، في البث المباشر الاخير ملي غنبغيو حنا ننطلقوا. يعني حنا غنمشيو دابا غنديماريو ان شاء الله من 10 حتى 1 تقريبا غيبقى هنا، 1 غيديماري ان شاء الله. هادشي اللي كاين امام قصر الشريفيه غيكون السيد، انا غنحط نمرته واكيد غنحط نمره التليفون ديالو باش اللي جاب شي حاجة يعيط ليه، اللي جاب شي كاميو ديال التغذية ولا كاميو الدقيق ولا كاميو الزيت، الله اعلم. يعني الخير كثير، انا ما بقيتش دابا كان يعني ما بقات حتى شي حاجة مستحيلة مع المغاربة. هادشي اللي غنقول، ما بقات حتى شي حاجة مستحيلة. اللي مستعد يجيب كاميو الدقيقة ولا كاميو الزيت، كاميو السكر، امام قصر الشريفيه غتلقى واحد السيد غنحط نمرته في البث المباشر الاخير، في البث المباشر الاخير. الله يجازيكم بخير باش تتبعوا معايا هذا المباشر الاخوان، باش ما يجيش شي واحد هنا ويوقف في بلاصتنا حنا. الله يحفظك الله يكرمك. انا عندي واحد الانهاء ان شاء الله. صافي الاخوان بارطاجيو هذا المباشر لان فيه هذه المعلومة مهمة، وشكرا جزيلا. الله يكرمكم اخويا. الله يسهل عليكم. بارك الله فيك.